اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عدتي في كربتي ويا صاحبي في شدتي ويا ولي في نعمتي ويا غايتي في رغبتي. أنت الساتر عورتي والمؤمن روعتي والمقيل عثرتي. فاغفر لي خطيئتي. اللهم إني أسألك خشوع الإيمان قبل خشوع الذل في النار. يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من يعطي من سأله تحننا منه ورحمة ويبتدئ بالخير من لم يسأله تفضلا منه وكرما بكرمك الدائم. صل على محمد وآل محمد وهب لي رحمة واسعة جامعة أبلغ بها خير الدنيا والآخرة. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس له. اللهم صل على محمد وآل محمد واعف عن ظلمي وجرمي بحلمك وجودك يا كريم يا من لا يخيب سائله ولا ينفد نائله. يا من علا فلا شيء فوقه ودنا فلا شيء دونه. صل على محمد وآل محمد وارحمني يا فالق البحر لموسى الليلة الساعة اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
يا رب هذا مقام العائذ بك من النار، هذا مقام المستجير بك من النار، هذا مقام المستغيث بك من النار، هذا مقام الهارب إليك من النار، هذا مقام من يبوء لك بخطيئته ويعترف بذنبه ويتوب إلى ربه، هذا مقام البائس الفقير، هذا مقام الخائف المستجير، هذا مقام المحزون المكروه، هذا مقام المغموم المهموم، هذا مقام الغريب الغريب، هذا مقام المستوحش الفريق، هذا مقام من لا يجد لذنبه غافرا غيره ولا لضعفه مقويا إلا أنت ولا لهمه مفرجا سواك. يا الله يا كريم لا تحرق وجهي بالنار بعد سجودي لك وتعفيري بغير من مني علي، بل لك الحمد والمن والتفضل علي. ارحم أي ربي أي ربي أي ربي، ضعفي وقلة حيلتي ورقة جلدي وتبدد أوصالي وتناثر لحمي وجسمي وجسدي ووحدتي ووحشتي في قبري وجزعي من صغير البلاء. أسألك يا ربي قرة العين والاعتبار يوم الحسرة والندم. بيض وجهي يا رب يا ربي يوم تسود الوجوه. آمني من الفزع الأكبر. أسألك البشرى يوم تقلب القلوب والأبصار، والبشرى عند فراق الدنيا. الحمد لله الذي أرجوه عونا في حياتي وأعده ذخرا ليوم فاقتي. الحمد لله الذي أدعوه ولا أدعو غيره، ولو دعوت غيره لخيب دعائي. الحمد لله الذي
أرجوه ولا أرجو غيره، ولو رجوت غيره لأخلف رجائي. الحمد لله المنعم المحسن المجمل المفضل ذي الجلال والإكرام، ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة، ومنتهى كل رغبة، وقاضي كل حاجة. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقني اليقين وحسن الظن بك، وأثبت رجاءك في قلبي، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو غيره ولا أثق إلا بك، يا لطيفا لما تشاء اللطف لي في جميع أحوالي، بما تحب وترضى. يا رب إني ضعيف على النار، فلا تعذبني بالنار. يا ربي ارحم دعائي وتضرعي وخوفي وذلي ومسكنتي وتعويذي وتلويذي. يا ربي إني ضعيف عن طلب الدنيا، وأنت واسع كريم. يا ربي بقوتك على ذلك، وقدرتك عليه، وغناك عنه، وحاجتي إليه أن ترزقني في عامي هذا وشهري هذا ويومي هذا وساعتي هذه رزقا تغنيني به عن تكلف ما في أيدي الناس من رزقك الحلال، من رزقك الحلال الطيب. أي ربي من لك أطلب وإليك أرغب، وإياك أرجو، وأنت أهل ذلك. لا أرجو غيرك ولا أثق إلا بك، يا أرحم الراحمين. أي ربي ظلمت نفسي فاغفر لي وارحمني وعافني، يا سامع كل صوت ويا جامع كل فوت، ويا بارئ النفوس بعد الموت، يا من لا تغشاه الظلمات ولا تشتبه عليه الأصوات، ولا يشغله شيء عن شيء،
أعط محمدا صلى الله عليه وآله أفضل ما سألك وأفضل ما سئلت له وأفضل ما أنت مسؤول له إلى يوم القيامة. وهب لي العافية حتى تهنئني المعيشة واختم لي بخير حتى لا تضرني الذنوب. اللهم ربني بما قسمت لي حتى لا أسأل أحدا شيئا. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لي خزائن رحمتي وارحمني رحمة لا تعذبني بعدها أبدا في الدنيا والآخرة. وارزقني من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا لا تفقرني إلى أحد بعده سواك تزيدني بذلك شكرا وإليك فاقة وفقرا وبك عمن سواك غنى وتعففا. يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا مليك يا مقتدر صل على محمد وآل محمد واكفني المهم كله واقضني بالحسنى وبارك لي في جميع أموري واقضني جميع حوائجي. اللهم يسر لي ما أخاف تعسيرا فإن تيسير ما أخاف تعسيرا عليك يسير وسهل لي ما أخاف حزونته ونفس عني ما أخاف ضيقا وكف عني ما أخاف همه واصرف عني ما أخاف بليته يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين املأ قلبي حبا لك وخشية منك وتصديقا لك وإيمانا بك وفرقا منك وشوقا إليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن لك حقوقا فتصدق بها علي وللناس قبلي تبعات فتحملها عني وقد أوجبت لكل ضيق قرا وأنا ضيف فاجعل قراي الليلة الجنة يا وهاب الجنة يا وهاب المغفرة ولا حول
ولا قوة إلا بك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.